الشغلة الوحيدة اللي بيك مشتاق لها. ايه. لا والله مشتاق لعشرتك كلها. الله الله. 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 الشغلة الوحيدة اللي بيك مشتاق لها، لا والله مشتاق لعشرتك كلها. ايه. وهاي القصيدة اللي راح تسمعها اليوم مورث جقارة وباكو ومكملها. الله الله الله. ما جاي يونس من الاول وعلي لي صوتك شوية حبيبي. الشغلة الوحيدة اللي بيك مشتاق لها، لا والله مشتاق لعشرتك كلها. وهاي القصيدة اللي راح تسمعها اليوم مورث جقارة وباكو ومكملها. ما جاي استوعبها مرة السنتين وكلمة احبك الك ما قايلها. الله. مرات الاشياء البسيطة تأذيك والمو بسيطة يجوز تتحملها. الماتت امه من الصبح عاد تصير، المو عاد لما نامت مزعل. الله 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 الله. مرات الاشياء البسيطة تأذيك والمو بسيطة يجوز تتحملها. الماتت امه من الصبح عاد تصير، المو عاد لما نامت مزعلها. انسان انت وانا ما مختلفين، لكن فرق ما بين نوعية الطين. انا التراب اللي بالحدايق موجود، الله، وانت التراب اللي بينطم الميتين. الله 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 الله. انا التراب اللي بالحدايق موجود، وانت التراب اللي بينطم الميتين. فارق وتلقى الهوسه مو بس بالبال، بكنتورك، بتسريحتك، بالروتين. الله. هذا الفراق الصدق ما يفض بدموع، يحتاج شيء اكثر اذية الموضوع. الله الله الله. يونس بقعده وحده استوعب فراقك ليش. انا الفيلم لو بفراقه بش اسبوع. الله. والفتح قلبه تقول له سد الموضوع. الله. الفتح قلبه تقول له سد الموضوع. اليوم اسد الدنيا ويا موضوعي، ويوجعني ظل كل شي وشكل احتاريت. قلت اضعف الايمان اكض دموعي. الله. يوجعني ظل كل شي وشكل احتاريت. قلت اضعف الايمان اكض دموعي. مقرر اندار بشوفتك، مقرر اندار بشوفتك كل ظني. ايه. وحتى السفينة اندارت اسرع مني. الله الله. تسألني باكي، قلت ما باكي هواي، من لحظة وداعك لحد هستوني. الله. تسألني باكي، قلت ما باكي هواي، من لحظة وداعك لحد هستوني. تلاقينا مكسورين انا وانت، مشابق اخوان الميت بفاتحتك. الله. مشكلتك اني وانت مشكلتي تصير، وبالدرب صارت كل من ومشكلته. شاهيك عندك شاهيك سهل الموعد متفوته، وانا الغشيم اللي يبكي لما يشتاق، لو موعدك بالتسعة من الستة. الله الله. بسلامتك استاذ. الله.